واصلة يا عيني، هلا فايتة. انت مش أول مرة بتعملي هيك شيء، اوعى تتوتري وفاء. بلكي ما زبطت، شو بعمل؟ وفاء، في شي مرة أنا عطيتك مهمة وما عرفتي تعمليها؟ لا أكيد، اي ولا مرة. okay بدك تشدي حالك هلا، إذا غلطتي بتفوتينا بالحيط. وصلت. يلا يلا يلا. ماشي. يلا يلا. شو روحي كيف بدي اعمل؟ هلا بتعيط علي. مدام نورما، تحبي تشربي شامبين؟ شامبين؟ هذا شامبين؟ مالك كيف النفلات؟ أنجأ فاموس. لا كيف؟ ولا اكيد استاذ عماد ما بيقبل اصلا. هولي شامبين، تفضلي تفضلي. لا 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 ما بدي. Sorry sorry sorry، ما قصدي، عن جد ما قصدي. مدام نورما خلص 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 تريزي، حش تعتذري مني. مدام نورما، روحي عند كارل stylist بيعطيكي فستان جديد على قياسك اكيد. عن جد؟ ايه. بدك احكي لك اياه؟ لا لا ميرسي، عملت كثير، انا بحكيه. يي. مدام نورما جاية معك، جاية معك. ايه صدق صدق عم تظهر معه سالي. اصلا ما هو خليل بعمر بيا. يعني صراحة أنا ما عم بفهمها، شو انقطعوا الشباب اللي بعمرها؟ ايزك حبيبي بسرعة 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 روح على ال makeup room، لأنه مدام نورما كثير متضايقة هلا التقيت فيها، ما بعرف شو بدها. قال ناطرتك أنت تروح لعندها. هلا مندق لمسيو كارل. الو كارل، وينك؟ بسرعة بدك تروح دغري ركض على ال backstage، لأنه ال models عايزينك وما حدا غيرك بيفهم عليهم. هلا بدي اياك تروح لعندهم ولا كلمة. يلا bye. طيب كله عقال كله عقال. إيه وين بدي لحق بين تيابي وديكور و makeup أنا؟ امشوا معي. وينه؟ وينه هيدا؟ ما تعتلي هم، ما تعتلي هم، هلا بعيط له، هلا بعيط له. شو بدك تعيطي له بسرعة؟ قولي له يجي. يلا يلا فوتي لجوا، جوا VIP احسن، فوتي. VIP؟ ايه. ياي، قولك يعني بجيب لي شيء حلو البسه هيك بضهري على ال models وبغار. اكيد اكيد، فوتي فوتي. يا حياتي يا نورما، وينك يا نورما؟ وينك يا نورما يا حبيبتي؟ يا حبيبتي شو صاير معك؟ شو عملوا فيكي؟ وينك يا نورما؟ انا جاية. انا هون عايزك حبيبي. يا حبيبتي شو بكي؟ شو بني؟ شو بني؟ بدي البس فستان جديد. ليه؟ ليه؟ لأنه هيدي المدقة وفاء راحت وقعت لي شامبين على كل الفستان، يعني منيح لي ما لبست الفوشيا. يي حبيبتي حبيبتي، أنا قالوا لي إنه أنت كثير مقبعة معك وما بعرف شو، بس أصلاً ما تعتلي هم حبيبتي، أنا بعرف لها علاج على هيدي المدقة، هيدي المدقة جاسوسة العنزة. لا مش بس العنزة، جاسوسة الشركة كلها. عن جد؟ طب أنت كيف عرفت إني هون؟ العنزة؟ بوبرة ولحمة. لحظة شوي. وهرتحنا منكم، bye bye. مجدوبة. مزبوط إنها مجدوبة. مش هي المجدوبة، أنا المجدوبة، أو بالأحرى اثنيناتنا مجاديب. ايزك، كيف خلينا هيك شيء يقطع علينا؟ كيف يا ايزك؟